السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، كنتمنى من الله عز وجل تكونوا في أحسن الأحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتكم بشرى شانيل، وما تنسونيش اخوتي من like وتعليقكم بخصوص الموضوع. لحظة خروج التيك توكر هشام زوج المؤثرة المغربية خديجة من غرفة العمليات من بعد ما حيدوا ليه المصرانة الزايدة. فكيف ما شفتوا اخوتي البارح ما قدروش يحيدوها ليه حيت كان عنده نقص بزاف في الصفائح الدموية وكان عنده tension هابط بزاف، داكشي علاش ما قدروش يحيدوها ليه البارح. واليوم ملي استقرت الحالة ديالو وتقاد ليه ال tension داروا ليه العملية وحيدوا ليه المصرانة الزايدة. ومن بعد ما خرج من العملية خديجة دارت ليه فيديو وهو كيصلي، بحكم ان المتابعين ديالهم دائما كيصيفطوا لخديجه وكيصيفطوا ليلى كيسولوا على هشام كيف بقاو فين وصلت الحالة ديالو. فغنخليكم مع الفيديو. الله أكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد. الله أكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد. فخديجه رافقت هذا الفيديو بتعليق اللي كتقول فيه: الحمد لله من بعد الله سبحانه وتعالى، مليكنا الله ينصرو، الفضل كيرجع ليه، ودعواتكم مع هشام. خرج من العملية، حيدوا ليه المصرانة الزايدة، داز كلشي بخير وعلى خير. بقاو دائما تدعيو معاه، الله يرحم لكم الوالدين، ودعواتكم لعل الاقدار تبدل. عندي يقين قوي في الله ان كل شيء غادي يولي مزيان من بعد الله سبحانه وتعالى، مليكنا الله ينصره ويطول لينا في عمره، الفضل كيرجع ليه. دعواتكم وقفتكم وحبكم لينا من كل قلبي، شكرا بزاف حيت نتوما في حياتنا. فكيف ما سمعتوا اخوتي، هشام دار العملية ديال المصرانه الزايدة وداز كلشي بخير وعلى خير، فالحمد لله على سلامته، والله يشافيه والله يخفف عليه. وخديجة دائما كتقول دعواتكم دعواتكم لعل الاقدار تبدل، فدعواتكم مع اخوتي بالشفاء العاجل، الله يشافيه ويشافي جميع مرضى المسلمين يا رب. فهنا اخوتي غنكون وصلنا لنهاية الفيديو، شكرا على حسن المتابعة، الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامة.